السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحة لاباس، كلشي مزيان. نتمنى تكونوا مزيانين في صحة جيدة، ورمضان مبارك سعيد. دخل عليكم هذا رمضان باش ما تمنيتو ان شاء الله بنات. شي صحة جديدة هي الاهم باش ما كتمناو ان شاء الله يا ربي الحبيب. اليوم بنات جيت نعدل معاكم بليغات معسلين بالزنجلان، صراحة كيجيو مزيونين بنات. المهم بلا ما نطول عليكم دابا ندوزو للمقادير والطريقة ديال التحضير. عندي هنايا نص كيلو ديال الزبدة، واحد الخميره حمراء، وعندي نص كيلو ديال الزنجلان منقي وماشي محمرة بنات، هيدا كنخليوه كنحمروه شي. وعندي 4 مغارف ديال الزبدة مذوبين، عندي 2 مغارف ديال النافع، 2 مغارف د حبه حلاوة، مغروفه ديال قرفه، صفار ديال البيضة، شوية د ملاح، وكاس معمر شي ديال المزهر، 4 مغارف د الزيت، وجوج مغارف د الخل، وعندي البنات الماء باش نجمع العجينة ديالي. صافي يا بنات هادشي اللي عندي في المقادير. دابا ندوزو للطريقة ديال التحضير. كيف ما كتشوفوا البنات دابا نعمل الطحين. كيف ما قلت لكم عندي نص كيلو ديال الطحين مغربل، عندي نص كيلو ديال الزنجلان منقي كيف ما قلت البنات ماشي محمر. غنعمل مغرفه ديال قرفه تكون عامرة، غنعمل 2 مغارف ديال حبه حلاوة، 2 مغارف ديال النافع. كيف ما كتعرفوا البنات حبه حلاوة والنافع جبتهم ونقيتهم مزيان وحمرتهم وطحنتهم وغربلتهم. وعندي هنايا صفر بيضة، وعندي هنايا 4 ديال المغارف ديال الزبدة مذوبه، غنعمل شوية د الملحة، غنعمل 2 مغارف ديال الخل، غنعمل 4 مغارف ديال الزيت، وغنعمل كاس مع مرشي ديال المزهر، وهنايا بنات غنعمل واحد الخميره حمراء تقريبا فيها مغرفه صغيرة، صافي يا بنات. بعد ما عملت مقادير كاملة دابا نخلط هادشي مع بعضو. صافي يا بنات، ومن بعد نجمع العجينة ديالي بالماء، ما تكونش قاصحة ما تكونش خفيفة، تكون العجينة معوطه. صراحة بنات كيجيو مزيونين صراحة وساهلين، ماشي صعابين الصراحة، كيجيو ساهلين بنات. نتمنى تجربوهم، كيجيو صراحة لذاذين. وصافي يا بنات دابا نجمعهم بالماء، الماء بارد. ها حنايا بنات بعد ما عجينا العجينة ديالنا بحال هيدا كتجي يا بنات، كيف ما قلت ما خفيفة ما ثقيلة. وصافي يا بنات دابا نقسمهم على 4 ديال الكويرات. وصافي يا بنات غنكورهم بحال هيدا كيف ما كتشوفوا معايا في الصورة. صافي يا بنات انا كورتهم، دابا نغطيهم بالسلوفان ونخليهم يرتاحوا. انا خليتهم هنايا ساعة وما كيرتاحوا. صافي يا بنات غطيتهم وخليتهم يرتاحوا، ودزت غسلت القشوع ديالي وجمعت الكوزينة ديالي وارتحت شويش. صافي يا بنات والساعة جيت نطلق فيهم وشكلتهم على بليغات، شكل بليغات كيف ما تشوفوا معايا. هنايا جبت واحد الميكه بيضاء فرشتها فوق النرنيه، هي اللي غنطلق فيها بليغات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا بنات. جبت المدلك دابا نطلقها، تكون بنات رقيقه ما تكونش غليطه. نخليكم مع الفيديو بنات تشوفوا الطريقة، طريقه سهلة صراحة. بحال هيدا بنات رقيقه كتجي. صافي دابا ندوز نقطعها بهاد الجراره هادي. غنحيد لها الحواشي باش تجي الشكل مربع. وصافي بنات نقطعها مربعات كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. الصراحة كتجي ساهله، حتى في الشكل ديالها كيجي مزيون. كيف ما كتشوف معايا البنات انا قطعت مربع كبير، ودابا نقطع مربعات صغارين بحال هيدا البنات. كلشي موضح في الفيديو. بحال هيدا البنات كيف ما كتشوفوا معايا. دابا نقطعها مربعات صغارين. انا كملت البنات. دابا نشكلهم على شكل بليغات ساهلين البنات كيف ما كتشوفوا بحال هيدا. صافي كنضغط عليهم مزيان باش ما كيتفتحوليش في الزيت. ضروري يا بنات تضغطوا عليهم مزيان. صافي على بحال هيدا البنات، صراحة كيجيو مزيونين. صافي نعملهم في واحد الصينية ونكمل الكمية اللي عندي كاملة البنات. من بعد نرجع معكم ان شاء الله يا ربي. صافي يا بنات، من بعد ما كنشكل الكمية اللي عندي كاملة، صافي ملي كنجي نقلي كنبدا بالصينيه الاولانية اللي شكلتها باش كتكون نشفت معايا شويش العجينة. الساعة بنات كنبدا نقليهم في الزيت. ها حنايا بنات من بعد ما سالينا الكمية كاملة اللي عندنا، كيف ما قلت بنات ملي كنشكلهم كاملين كنبدا من الصينية الاولانية اللي شكلتها هي اللي كنقليها، هي الاولانية باش كتكون نشفت معايا. ها حنايا رجعنا بنات. دابا نعمل الزيت يسخن. صافي ملي كيسخن الزيت كنبدا نقلي بليغات ديالي بنات، والعافية ما تكونش مجهده، تكون منقصه شويش. ايوا صافي يا بنات، نبدا دابا نقلي بليغات ديالي ونخليكم مع فيديو. بحال هيدا بنات، وكيف ما قلت بنات العافية ما تكونش مجهده، تكون بنات منقصه شويش باش ما كيتحرقوش معاكم وكيبقاو من داخل العجينة. صافي يا بنات ديالي اللي وجدتها في الدار، سبق لي بنات وجدتها معاكم، هي عندي في قناة، صراحة كتجي مزيونه بنات. ها حنايا بنات من بعد ما تحمروا بليغات ديالنا، صافي كنقطروا من الزيت مزيان بنات، ونيشان كنعملوهم في العسل باش كيكونوا بليغات باقي سخونين، نيشان في العسل باردة. صافي يا بنات بحال هيدا. ودابا نعمل بليغات اخرين يتقلاو. ساهلين البنات كيجيو الصراحة، احسن من شباكيه، شباكيه فيها تماره الصراحة الله، اما هادو ساهلين دغيا ما كتاليهم. صافي يا بنات انا عملتهم يتقلاو دابا، وعملت اخرين يتعسلوا مزيان، يتعسلوا يا بنات يشربوا لنا العسل باش كيجيو معسلين. صافي البنات دابا نزول هادوك من العسل، صافي تعسلوا لي مزيان. غنعملهم في كسكس يقطارو كيف ما كتشوفوا معايا البنات. دابا كلشي حدايا باش ما كنتعذبش، كنعمل كلشي حدايا وصافي البنات باش كتجيني الخدمة ساهله وما كنتعذبش معاهم. ها انا البنات على نساليهم. ها حنايا رجعنا بنات بعد ما سالينا الكمية كاملة ديال البليغات ديالنا. الصراحة بنات كيجيو مزيونين بزاف، نتمنى بنات تجربوا الطريقة ديالي. الصراحة بنات كيجيو مزيونين بزاف وساهلين في التحضير، نتمنى بنات يعجبوكم. ولا عجبوكم بنات ما تنساوش يا بنات تعملوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو الجديد، وتبارطاجيو مع العائلة ومع الصحاب. وبسلام عليكم بنات، تهلاو فراسكم.